السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا معايا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ونكمل كلامنا بعد ما خلصت حادثة شق صدر النبي صلى الله عليه وسلم والملائكة خيطت صدره عليه الصلاة والسلام. كل ده حصل وكان مين واقف بيتفرج؟ أخوه. فأول ما مشوا صرخ جامد وقال يا أمي الحقي، قتل أخي القرشي. بتقول السيدة حليمة فبسرعة جريت وأنا عمالة أصرخ وورايا زوجي بيجري، فلما وصلنا لقيناه صلى الله عليه وسلم واقف وجهه اصفر. فاول ما شافني جري عليا وحط وشه في عبايتي وفضل يعيط جامد قوي، فنزلت على ركبتي وقلت له ما بك؟ فداك ابي يا محمد. كانت السيده حليمه اول انسانه تقول للنبي صلى الله عليه وسلم بابي انت وامي، يعني بتفديه باقرب واحن ناس ليها. فبدا النبي صلى الله عليه وسلم يحكي لها اللي حصل، فقالت لجوزها انا حاسه ان مسه جن. فجوزها راح قايل لها حليمه خديه ورجعيه لاهله قبل ما يحصل له حاجه وحشه اكبر من كده. فبتقول السيده حليمه اخدت محمد ورجعت لامه، ورجع لقلب الزعل والحزن تاني علشان كانت بتحبه قوي ومش عايزه تسيبه. فلما وصلت السيدة حليمة لمكة دخلت على أمينة أم النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أمينة يعني في إيه؟ أنت رجعتي بسرعة لمكة ليه؟ فردت السيدة حليمة وقالت خلاص محمد اتفطم ومبقاش محتاج يقعد عندي. فقالت السيدة أمينة لا والله أنت مخبية حاجة، قولي لي حصل إيه؟ أنت كنت لسه عندي من شهرين وبتتحايلي عليا يقعد عندك وقت أطول. فضغطت السيدة أمينة على السيدة حليمة، فبدأت حليمة تحكي وتقول إن محمد مسه جن. قامت أم النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما سمعت اللي حصل ردت على السيدة حليمة رد شديد قوي واتنرفزت عليها. قالت السيدة أمينة للسيدة حليمة ابعدي عني هاتي ابني. وشدت أمينة النبي صلى الله عليه وسلم وقالت والله ابني ده مش مسه جن ولا أي حاجة، ابني ده له شأن عظيم. والله يوم ما اتولد شفت في المنام نور بيخرج مني، نور منور من مكة لحد منطقة بصرة. وفعلا خدت السيدة أمينة النبي صلى الله عليه وسلم من السيدة حليمة. وبتقول السيدة حليمة رجعت لبني سعد وفضلت أعيط وأقول يا رب اجمعني بيه يوم من الأيام. أصلها كانت بتحب النبي صلى الله عليه وسلم قوي. دلوقتي الرسول صلى الله عليه وسلم رجع بيته معاه أمه آمنة والدادة بتاعته أم أيمن اللي هي بركة الحبشية. وكبر النبي صلى الله عليه وسلم لحد ما بقى عنده 6 سنين. فأمه قالت له يا محمد انت كبرت خلاص، يلا بينا نروح نزور اخوالك في يثرب عشان تعرفوا. واخوال النبي صلى الله عليه وسلم كانوا في منطقه عند بني النجار، وقالت له يلا نزورهم واحنا راجعين كمان نعدي على قبر ابوك عبد الله ونزوره. وفعلا راحوا يزوروهم وهم راجعين عدوا على قبر ابوه عبد الله بن عبد المطلب. وقفوا عند القبر وتبكي امنه ويبكي محمد عليه الصلاه والسلام. والعلماء قالوا ان اعلى درجات اليتم هو انك تفقد ابوك من قبل حتى ما تشوفه، لانك عمرك ما شفت يعني ايه اب وعمرك ما جربت تنطق الكلمه الحلوه دي. فكان الحبيب صلى الله عليه وسلم يتم من اعلى درجات اليتم. وفي طريق رجوعهم لمكه في نص الطريق عند منطقه اسمها الابواء تحصل حاجه شديده قوي وصعبه قوي على النبي صلى الله عليه وسلم. يا ترى ايه هي؟ ده اللي هنعرفه ان شاء الله في الحلقه الجايه. صلوا على من قال الله سبحانه وتعالى عنه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.